أهلا بالجميع إلى حلقة جديدة ضمن سلسلة From A to Z. في هذه الحلقة راح نناقش أصوات النيزل ساوند باللغة الإنجليزية واللي عددهم 3. راح نناقش أصوات النيزل ساوند في حرفي الام والان، وذلك صوت النيزل ساوند لما يكون مع ING أو NG أو NK. So let me get started. محور هذه الحلقة هو حرفي الام و N، وراح أبدأ بصوت حرف الان، وعشان تندس صوت حرف الان لازم لسانك تكون هنا وتصدر الصوت بهذا الشكل. تحس انه في اهتزاز هنا وهنا، واللسان لامسة الروف اللي فوق هنا، هذا المكان. صوت حرف الان هو احد النيزل ساوند، يعني الاصوات اللي تكون من الانف، وهذه الاصوات هي حرف الام او ان او NG. نرجع الى صوت حرف الان. اعتقد سهل وبسيط وشبيه بالنون العربية، فلذلك لما تنطق اي كلمة تنطقها بهذا الشكل. No، اللسان تكون فوق. No، I know you. You know me. I know you. أو knock. Someone is knocking the door. أو في وسط الكلمة bonus. إذا راح الآن ننتقل إلى صوت حرف الام، وصوته برضو nasal sound، يعني يطلع من الأنف، فصوته بهذا الشكل. moon. I like to see the moon at night. More. I like to see the moon at night. More and more. Man. Hey man, do you like to see the moon at night more and more, just like me? Oh, tremendous. Thank you so much for your tremendous support. You deserve a pat on the back for being supportive. Thank you so much. I appreciate it. إذن أصوات حرف الان أو حرف الام أعتقد في المتناول، وهي قريبة لأصواتنا باللغة العربية لصوت حرف الميم أو حرف النون، لذلك أتوقع معظم الناس ما راح تلاقي صعوبة في نطق هذه الحروف بالشكل الصحيح. الآن ستظهر مجموعة من الكلمات، قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح، وقم بإدخال هذه الكلمات في جمل واكتبها في خانة إيتاليكات. moon, more, tremendous, knock, no. الآن سأقوم بمراجعة سريعة لأصوات النيزل ساوند وكيف تأثر على نطق بعض الحروف، وراح أعمل مراجعة لصوت حرف ING في نهاية الكلمة. راح أبدأ بحرف الام وحرف الان. عادة إذا سبقوا بحرف A في مقطع مغلق، يعني يكون فقط حرف A في هذا المقطع، فعادة هنا صوت حرف A ما يكونش صوت حرف A اللي احنا عارفينه اللي هو اللي موجود في كلمة rat. فمثلا كلمة damn
damn. لو تلاحظ هنا صوت حرف A مش دام. لو تلاحظ فتحة الفم ما تنفتحش زي rat، زي صوت حرف A في كلمة rat. لاحظ هنا فتحة الفم تبعي rat. لكن لاحظ الفتحة هنا مع damn. يعني هنا صوت الشورت A مش damn. no damn. والسبب حرف الام damn. أو ram مش ram. يعني تفتح الفم إلى الأخير، لا، مجرد ما تطلع على صوت حرف ال A اللي short A توقف. ram damn. أو pan مش pan. no pan. أو man. احنا بعض العرب يقولوا hey man. no man. إذا لا ينفتح الفم مع حرف ال A إذا تبع بحرف N أو حرف M. ينفتح أقل أو أخف إذا تبع بأي حرف آخر زي كلمة pat أو class ينفتح أكثر، لكن إذا تبع بحرف M أو حرف N فتكون فتحة الفم أقل. damn it. If you don't like it, damn it. Man. Hey man, what you doing? Hey man, what you doing? لاحظ صوت الشورت A هنا مختلف، والسبب حرف ال N وحرف ال M. إذا أصوات النيزل ساوند هم ثلاثة، N و M اللي ناقشناه في القسم الأول، والصوت الثالث يكون يا إما مع NK أو NG. وهذا القسم هو الأصعب في النيزل ساوند لأنه لكل مجموعة من الحروف نطق معين. راح أبدأ بالNK. إذا وجدت الNK في وسط الكلمة أو في نهاية الكلمة، عادة الN بيكون هنا صوته مختلف عن الصوت الأول لما ما يتبعش بحرف K أو حرف G، فيكون الصوت طالع من الأنف. الصوت الأول برضو طالع من الأنف، ولكن هذا الصوت الآن يكون أقرب إلى النغمة، فيكون بهذا الشكل. الصوت الأول في القسم الأول لكن هذا يكون من هنا، يكون الاهتزاز هنا. مع الكي يصير فمثلا كلمة بانك إذا جزأنا هذه الكلمة راح ننطق NK بهذا الشكل. مش انك ان زي الصوت السابق، لا. أتوقع إن احنا نسميها باللغة العربية نغمة. ضيف البي اي تصير بانك. تحس صوت الان هنا فقط. بانك. حتى هنا حرف الاي مثل ما اتفقنا في القاعدة السابقة انه ما تفتحش الفم الى الاخير، يعني فقط مجرد بتحس بصوت حرف الاي تتوقف. مش باء شورت اي، هو القاموس ما يفرق، كاتب نفس الصوت اللي موجود في بات، هنا تفتح الفم للاخير بات، لكن مع لما يكون الاي متبوع بحرف ان او حرف ام فيكون اخف. مش باء لا، بانك. اول ما تطلع على صوت حرف الاي تتوقف. بانك drink مش drink تنطق حرف الان بالشكل العادي، لا. drink أو مثلا كلمة bankrupt
bankrupt. الآن راح ناخذ مجموعة ال ING، وهذه المجموعة لها أشكال وطرق مختلفة للنطق. راح ناخذها نقطة نقطة. راح نبدأ بالكلمات اللي تتكون من مقطع واحد، وعارفين احنا المقاطع انه اي كلمة يكون موجود فيها حرف متحرك، وهذا الحرف المتحرك يديني صوت، فمعناته ان هذه الكلمة تتكون من مقطع واحد. فمثلا كلمة pat هذه الكلمة فيها حرف متحرك، والحرف المتحرك اعطاني صوت، لذلك هذه الكلمة فيها مقطع واحد. وكلمة trade فيها حرفين فقط، اداني حرف الاي صوت، لذلك هذه الكلمة فيها مقطع واحد، لانه حرف الاي هنا ما يحسبش مقطع لانه ما اداني صوت. للمزيد من المعلومات عن معرفة المقاطع في الكلمة بامكانك مراجعة حلقة عن المقاطع باللغة الانجليزية ضمن هذه السلسلة. فمثلا اذا اخذنا ال ING في كلمة تتكون من مقطع واحد زي كلمة sing. هذا النوع من الكلمات اللي يتكون من مقطع واحد ويكون ال ING في نهاية الكلمة، ملوش غير طريقة واحدة في النطق، انك تنطق ال ING بهذا الشكل. مفيش صوت ج بالمرة. قريب للنغمة السابقة. sing. اول ما تحس انك راح تدخل على الجي توقف، ما تخرج صوت حرف الجي. sing ما تقولش sing ج no، ما فيش صوت للجي بالمرة بهذا النوع من الكلمات، فتنطق sing. أو ring sing ring. أو كمان مع ال NG نفس الطريقة بالضبط. song long song long. ما فيش صوت لحرف الجي بالمرة. المشكلة في النوع هذا من الكلمات انه احيانا نقوم باضافة بعض الحروف بعد الجي، فاحيانا ممكن نضيف اس في المضارع البسيط او ING او ED في الماضي، فعند اضافة بعض هذه الحروف يكون في تغيير للنطق في بعض اللهجات في امريكا، ولانه بعض القواميس او معظم القواميس لا تبين هذا الفرق، ولكن في الحياة اليومية في فرق في النطق. فمثلا كلمة sing ممكن تنطقها نفس النطق الأول، يعني ما تنطقش حرف الجي بالمرة it's okay، أو تنطق حرف الجي بشكل خفيف وخفيف جدا، فيكون بهذا الشكل sings أو sings. أو مع ال ING singing. طبعا هذا في بريطانيا وفي امريكا نفس الحكاية، يعني تلاقي بعض الولايات ينطقوا بجي خفيفة وبعض الولايات ما ينطقوش بالمرة، فبإمكانك تقول sings أو تنطق الجي بشكل خفيف sings، ما تقولش sings no. هذا النطق مش موجود في أي مكان إلا في الوطن العربي. أو مثلا كلمة bang ممكن تضيف لها ER تصير banger. تلاحظ فيه ممكن حاجة خفيفة لصوت حرف الجي. أو في الماضي banged يعني حاجة خفيفة بس ما فيش صوت حرف الجي الصريح. مع هذا النوع من الكلمات لما تضيف له ER عادة أو S أو ING عادة هذه الكلمات يكون نطق حرف الجي مش موجود بالمرة، أو أحيانا يكون موجود بشكل خفيف، فإحدى النطقين مقبول سواء باللهجة البريطانية أو باللهجة الامريكية. اما اذا كانت الكلمة فيها NG وبعده مجموعة حروف حرفين او مجموعة حروف اخرى، وهذه المجموعة الحروف اللي اتت بعد ال NG جزء من هذه الكلمة مش اضافات زي الاضافات السابقة زي sing تضيف لها S، ففي هذه الحالة هنا حرف الجي ينطق ج. طبعا الN يحافظ على صوت النغمة لانه متبوع بحرف الجي، فيكون
مش إن بس، لا إنج. فمثلا كلمة finger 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 finger، أو angry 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 angry، أو كلمة language language النغمة برضو موجودة ولكن صوت الجي ج language. الآن ستضرب مجموعة من الكلمات، قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. think think drink drink thinker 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 sing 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 singer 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 singing singing angry angry finger finger finger. الآن سنناقش مجموعة ال ING في كلمة تتكون من مقطعين أو أكثر. إذا وجدت ال ING في كلمة تتكون من مقطعين أو أكثر فال ING له 3 أشكال في النطق. فمثلا كلمة something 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 يعني ما فيش صوت الج لحرف الجي بالمرة زي الصوت اللي موجود في كلمة sing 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 something something something، أو تشيل حرف الجي بالمرة تنطقها something something something. It doesn't matter, you can say it like that something something. ولكن اشترط انه الكلمة تكون من مقطعين او اكثر. مثلا في كلمة sing ما ينفعش تشيل حرف الجي تنطقها sen، راح تطلع كلمة ثانية. لازم الكلمة تكون من مقطعين او اكثر عشان تشيل حرف الجي بالمرة. something something او something something. It's up to you، يعني شوف الصوت الاسهل لك او الصوت اللي يطلع منك بشكل افضل وطبقه واتبعه مع اي كلمة تتكون من مقطعين او اكثر. فمثلا كمان كلمة reading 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 أو reading reading reading. لأن بعض الملاحظات على بعض الكلمات التي تنتهي بأصوات متحركة وأحيانا نضيف لها ING. فإذا أي كلمة انتهت بصوت E قبل الانتقال إلى صوت ING ضيف ي يعني افصلهم بصوت اليا. فمثلا كلمة see تنطق بهذا الشكل seeing seeing seeing. نفس النطق السابق تطبق نفس الطريقة، بس اللهم هنا تضيف يا seeing أو seeing seeing يعني تشيل الجي بالمرة. اللهم انه يفرق هذا عن الطريقة السابقة انك تضيف يا قبل ال ING. seeing أو be يكون ضيف لها ING تصير being being أو being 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 being. طبعا هذه الكلمة النطق الشائع لها هو النطق الأول اللي هو being being مع التنغيب، يعني من غير ما تشيل الجي بالمرة being. أو مثلا كلمة study انتهت بواي بس اداني اي، فعند إضافة ING تصير studying studying أو studying studying يعني تشيل الجي بالمرة. بس مع النوع هذا من الكلمات الأفضل النغمة studying، أو نطق أقل شيوعا إنك برضو ما تدخلش الياء، تقولها بس بسرعة seeing studying أو studying studying. It's okay، يعني هذه الأشكال في النطق برضو مقبولة ومش خاطئة. وكمان مثلا صوت اللونج I زي كلمة try trying تضيف برضو صوت الياء trying trying أو trying يعني تشيل الجي. وهذا الصوت الشائع انك تشيل الجي مع هذا النوع من الكلمات. أو
cry crying crying أو crying crying. وكمان مثلا do تضيف قبل الانتقال إلى ING صوت W doing أو go تصير going doing go going. That's it. ستظهر مجموعة من الكلمات. قم باختبار نفسك في هذا الصوت قبل أن تستمع إلى هذه الكلمات بالشكل الصحيح. reading nothing seeing studying trying crying doing going. إذا عجبك هذا الفيديو لا تنسى تعمل لايك وشير and see ya.